Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, une fois de plus, bienvenue au flash d'information de 16h. Le maréchal du Tchad, Idriss Déby Itno, président de la République, chef de l'État, a accordé ce matin une audience au ministre gabonais des Affaires étrangères, Bakom Moubele Boubeya. Il est porteur d'un message de son président, Ali Bongo Odimba, président en exercice de la Communauté économique des États de l'Afrique centrale. Le chef de la diplomatie gabonaise est accompagné du nouveau président de la commission de la CEAC, Gilberto da Piedade Verissimo. Le Fonds spécial en faveur de l'environnement dispose désormais de manuels de gestion de l'environnement. Le directeur général Olivier Kimto Sevel relève que ces deux documents validés traitent des questions des procédures financières et opérationnelles du Fonds spécial en faveur de l'environnement. Selon lui, ces documents rendent l'institution crédible et efficace. Il a en outre appelé les autorités en charge du Fonds spécial en faveur de l'environnement à mettre en pratique ces deux documents pour le bien de l'environnement. Terminons ce flash avec le projet de la Fondation Grand Cœur intitulé Soutenons l'école tchadienne qui a offert une importante quantité de kits scolaires aux filles et fils des Chari Baguémi. Un geste qui, selon le point focal de la Fondation Grand Cœur du Chari Baguémi, Khadr Saleh Kana, n'est pas à sa première ni dernière fois, car les projets de la Fondation Grand Cœur pour les démunis sont nombreux. Cette cérémonie de remise a eu lieu à l'école du centre en présence des responsables à l'éducation, le sultan, le gouverneur de la province et bien d'autres invités de marque. C'est tout pour ce flash en français. À présent, je vous invite à suivre le flash en arabe. السادة المشاهدون أهلا بكم في موجز الأخبار. استقبل صباح اليوم مشير تشاد فخامة رئيس الجمهورية إدريس ديبي إتنو المبعوث الخاص للرئيس الغابوني وزير الخارجية الغابوني السيد باكومي موبيلي بوبيا الذي حمل رسالة خطية من رئيس بلاده إلى مشير تشاد وذلك رفقة رئيس لجنة المجموعة الاقتصادية لدول إفريقيا المركزية الجديد جيلبرتو دابيداي. وقد ناقش الوفد مع رئيس الجمهورية إدريس ديبي إتنو فعاليات الاستعداد لعقد القمة 18 لرؤساء الدول والحكومات الأعضاء في مجموعة CEEAC. هذا وقد تم خلال اللقاء تقديم رئيس لجنة المجموعة الاقتصادية لدول إفريقيا المركزية الجديد جيلبرتو دابيداي. قدمت صباح اليوم منظمة كير الدولية فرع تشاد معدات لوجستية عبارة عن قطع غيار السيارات مقدمة إلى وزارة الصحة العامة والتضامن الوطني في إطار جهود مكافحة كوفيد-19. هذه المعدات تستخدم في إصلاح سيارات الإسعاف لاستخدامها وتوزيعها في الأماكن التي ينشط فيها كوفيد-19. وبحسب ممثلة المنظمة السيدة غلاديس أركانش فإن منظمته منذ ظهور وباء كوفيد-19 وقفت مع الحكومة التشادية ولا تزال تكافح معها من أجل القضاء على فيروس كورونا. أما المدير العام النائب لوزارة الصحة والمنسق الوطني للاستجابة الصحية فقد ثمن جهود المنظمة وأضاف بأن هذه المساعدات تساعد على تسهيل عمليات نقل المرضى للولايات. تسلم يوم أمس المدير العام النائب لوزارة الصحة العامة والتضامن الوطني الدكتور محمد حامد أحمد بمقر الهيئة الوطنية للأمن الغذائي كمية المساعدات الإنسانية التي قدمتها منظمة قطر الخيرية لصالح المتضررين من الفيضانات. مدير منظمة قطر الخيرية عبد الحميد محمد أكد بأن المنظمة تعمل على دعم الشرائح الضعيفة وتقف دائما
مع متضرري الكوارث الطبيعية، وأن فيضانات هذا العام قد ألحقت الضرر بالكثير من المجتمعات في العاصمة أنجمنا والولايات. فيما أكد المدير العام النائب لوزارة الصحة العامة والتضامن الوطني محمد حامد أحمد بأن الدعم يعزز جهود الحكومة للتخفيف من معاناة المتضررين من الفيضانات. تسلم يوم أمس حاكم ولاية شاربة قرمي الدكتور أبو بكر جبريل أبو بكر المساعدات التي قدمتها مؤسسة القلب الكبير لصالح تلاميذ الولاية. وخلال تقديمه لهذه المعدات ممثل مؤسسة القلب الكبير كادر صالح كنا قال إن هذه المساعدات تعتبر ضمن الدعم الذي تقدمه المؤسسة بهدف مساعدة التلاميذ وتشجيعهم للاهتمام بالدراسة. مندوب التربية الوطنية وترقية المواطنة بالولاية لقدم جويجي روبرت أكد بأن هذه المساعدات جاءت في الوقت المناسب، مقدما شكره لمؤسسة القلب الكبير هند ديبيتنو. من ناحيته حاكم الولاية جبريل أبو بكر جبريل فقد سلم المعدات لمسؤولي القطاع التربوي ودعاهم إلى التوزيع العادل وأن تصل المعدات إلى جميع مقاطعات الولاية. بهذا نأتي وإياكم إلى ختام هذا الموجز الإخباري. أشكركم على طيب الانتباه والمتابعة. هذا الموجز قدمناه لكم أنا وزميلتي لوتيكو. تقبلوا تحياتي وتحيات فريق العمل. شكرا لكم. Merci de nous avoir suivis et on se donne rendez-vous à demain.